أهلا وسهلا أصدقائي. لهنا بعد مدة من اللي غسلت الماعون وفطرنا الناس الكل والحمد لله، خذيت شوية في هاك ورقة باش نذوقو، كان باهي باش نعمل منه commande إن شاء الله. هذايا كعك ورقة زغواني، عملت قهوة كحلة. حبيت نقول ألف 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 مبروك العزيز ولد خالي نبيل، ألف مبروك التخرج بامتياز. والله فرحت له، فرحت له ولد خالي الغالي، نحبوه نحن، هو من اللي صغير تبارك الله عليه، ما قصرش جاب الامتياز. حبيت نقول له برافو، وان شاء الله من حسن الى احسن، والعاقبه القدومه ان شاء الله زاد هو يتخرج لنا بامتياز. حبيت اقول لكم اصدقائي شكرا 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 لكم على دعم القناه وعلى وصولي ل1000 مشترك. راني فرحانه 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 برشا، وشكرا لكم على الدعم وشكرا على الثقه في القناه. ما زلت قناة في البداية متاعها، ديما اعملوا s'abonner واعملوا j'aime و commentaire، مرحبا بكم. ونشكر الأخوات من جميع الدول العربية والإخوان من الجزائر، من سوريا، من العراق، من مصر، من مصر العربية السعودية، من البلدان كل، بالطبيعة التوانسة لا يعلى عليهم، هذوكم بلادي وذوكم يشجعوا فيا، وانا ذكرى التونسية مانيش من بلاد اخرى. حاسيلو اصدقائي، هذا هو الفيديو متاعنا. توا حبيت نقولكم اش قاعدين تعملوا. انا حليت ال climatiseur وهاني باش نذوق والله توا الكعك ورقة، نعرفش هو باين باهي. طري، اما ما فيهوش مطعم النسري برشا. حاستيلو انا مساسها ناخذ من عند ماركة معينة علينا فيها، هذه ماركة اخرى حبيت نجربها. ما ظهرليش كان نعمل commande من عندها باش نرجع الماركة الاولى متاعي، خاطر ما فيهاش مطعم النسري، فهمتوني، ما فيهاش مطعم بنين برشا. حاسيلو هذايا ماهوش bon choix، ماهوش bon plan. و قلت لكم عاد حليت ال climatiseur، حطيت في عباد قاعك الورقة قهوة، حليت في منام تاع روسية، تعرفوني مغرومة بمنام تاع روسية، وجهها الجندوبي بالطبيعة. في الصيف هذيك هو نحطوا المسلسلات قدام ونقعدوا هنا في اليوتيوب. هنا بالطبيعة تفرجت في الفيديو نتاعي متاع تحضير المصلي، أعجبني، ادخلوا شاهدوا الفيديو، مرحبا بكم. هاي شكون مشي العزيزة اليوم وش شرا؟ انا والله ما مشيتها، ما مشيتش خاطر الاكثرية des jouets وفازات نتاع صغار، قلت ما غير ما نمشي، معناها زايد ما فماش معونة كلها top ولا حاجة. حاسيلو توا قايلة نعرف نار الدنيا، نار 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 نار، حتى الخروج اللي باش يخرج يعمل marche ولا اي حاجة يا من حياة وعاش لبعد 7 ان شاء الله. بعد 7 واحد ينجم يهبط ويعمل marche شوية هيك. هاو les amis، هذه هو الفيديو نتاعي، فيديو قصير حبيت نشارككم. كي نعرف القايلة برشا يبداو قالقين وكل شيء، قلت خلينا نعمل لكم فيديو معناها يتقصروا به الوقت يا ربي. حاسيلو les amis، عندي لكم فكرة، عندي نعرف agence de voyage نتاع العمرة، ان شاء الله باش نتحاور انا وياهم معناها في موضوع العمرة، في موضوع الاسعار، ونمدكم بكل التفاصيل. بالطبيعة ما فماش عبد ما يحبش يعمل عمرة، أولهم أنا كنت مبرمجة عمناول في رجب ولا شعبان، لكن ما حالفنيش الحظ، مش كاتبة، صارت ظروف وكل شيء ما خلتنيش نمشي. حاسينو نحكي مع وكالة الأسفار إن شاء الله. هي وكالة أسفار تبارك الله عليهم، ناس متربيين، ناس متخلقين، ناس معناها نحبهم برشا، surtout ماما عزة في الوكالة نحبها برشا. إن شاء الله باش نحكي معاها هي ساعة من الأول بالكل. ديما تبعث لي ميساجات والتخفيضات وإن شاء الله نمدكم في أقرب وقت بالأسعار وبالتخفيضات وبالرحلات وقتاش وكاو البنات. حاسيلو هذا نهاية الفيديو، نلقاكم إن شاء الله في فيديو قادم. استحفظوا على رواحكم الشمس، اشربوا برشا ماء. تنقلكم باي باي.